Bonjour les élèves du groupe scolaire Bourgogne. J'espère que vous allez bien. Inch'Allah اليوم غادي نكمل الدروس اللي توقفنا عندهم dans la chaîne YouTube groupe scolaire Bourgogne. Donc من بعد ما سالينا la partie de chimie ان شاء الله دابا غنمشيو la partie de physique. Donc في la physique شفنا déjà la mécanique. دابا غنمشيو l'électricité, partie de l'électricité. الدرس ديالنا سميتو الدرس ديالنا سميتو لو كورون الكتريك كونتيني. دونك لو كورون الكتريك كونتيني هو ديجا كان عندنا واحد لا باز بروميير اسي دوزيام اسي تروازيام اسي غنكملوا عليه ترون كومان مي غادي نعرفوا شي حوايج اخرين جداد. دونك تبعوا مزيان في هذا الدرس هذا. دونك لو كورون الكتريك كونتيني غادي نشوفوا l'électrisation par frottement. Donc l'électrisation par frottement, déjà par frottement, avec frottement, à cause de frottement. Déjà je fais la mécanique, le mouvement avec frottement. Ou quel le mouvement sans frottement. هنا غنشوفوا l'électrisation. مزيان باش نفهموا مزيان هاد l'électrisation غنشوفوا هاد l'expérience هادي. دونك اش كتقول لي l'expérience؟ كتقول لك اسيدي ان الا خديت واحد اون باغيت دو فير مزيان باش نفهموا مزيان. هادي واحد اون باغيت دو فير ولا ايبونيت بحال هاد اون باغيت دو فير غنشدها، شوفوا معايا مزيان، غنشدها غادي نقربها من واحد لي بابي ونقطع واحد الوريقات صغار هما فوق يدي، مي غنقربها ما غادي يطرا والو. مي ملي غادي نحكها مع شعري مثلا، تاخذوا ستيلو تحكوا مع شعرك وغتقربوا من دوك لي بابي، كتلاحظ انهم كيجيو عندها كيقربوا عندها. هذا كيتسمى ليليكتريزاسيون بار فروتمون. دونك هاد ليكسبيريونس هادي اللي غنديروا فيها غنشوفوا كما كتشوفوا هاد اليدين ديال هاد السيد هذا شاد واحد اون باغيت دو فير. هاد لي باغيت اش قال لي؟ قال لك اون في فروتي دو باتون دو فير. غناخدو جوج دوك لي باغيت دو فير، غناخدو جوج وغادي نحكوهم مزيان. شوفوا معايا مزيان، غناخدو جوج ديال اش ديال باغيت دو فير وغناخدو جوج ديال اش ديال لي بونيت. لي بونيت هي واحد ماتيير بلاستيك، متفقين؟ لي بونيت واحد ماتيير بلاستيك. غناخدو هذيك باغيت دو فير غنحكوها مزيان، وغناخدو لا باغيت دو فير الاخرى غنحكوها مزيان، متفقين؟ وغناخدو لا باغيت دي بونيت غنحكوها مزيان، ولي بونيت الاخرى حتى هي غادي نحكوها مزيان. اشنو غادي يطرا هنا؟ الا شدينا الفيغ مع الفيغ كنلاحظوا انهم كيتباعدوا مع بعضياتهم. اش كيتسمى ريبيلسيون، متفقين؟ ريبيلسيون كيتباعدوا، لا باغيت دو فيغ مع لا باغيت دو فيغ كيتباعدوا. مي الا خدينا لا باغيت دو فيغ مع لا باغيت دي بونيت اشنو غادي يطرا؟ كنلاحظوا انهم كيتقربوا عند بعضياتهم، اتراكسيون. دونك علاش؟ شوفوا معايا مزيان، قلت لك اني خديت واحد لا باغيت دو فيغ، خديت اخرى عاوتاني دو باغيت دو فيغ، حكيتهم مزيان مع الشعر ولا مع شيتو. الا حطيت الفيغ مع الفيغ اش كيطرا لهم؟ كيتباعدوا، ريبيسيون، متفقين؟ وإلا حطيت الباغيت دو فيغ مع الباغيت دي بونيت اش كنلاحظوا انهم كيطرا لهم لاتراكسيون. دونك كاين ريبيسيون وكاين لاتراكسيون، كاين تباعد وكاين تقارب. شنو هو لا كوز ديال هذا الشيء كامل؟ علاش كيتقاربوا وعلاش كيتباعدوا؟ مزيان. دونك شوفوا معايا مليح في ليليكتريزاسيون، الا كانت عندي واحد الماتيير عندها واحد لاسين موان وكاينه وحده اخرى بلوس، الموان مع البلوس كيتقاربوا. الموان مع البلوس كيتقاربوا. الا كان عندهم جوج الاشارات بحال الا كانت البلوس مع البلوس، شوف مزيان، بلس مع البلس ريبيلسيون، موان مع الموان ريبيلسيون، بلس مع الموان اتراكسيون، موان مع البلس اتراكسيون، متفقين؟ دونك فوالا كما كتشوف هاد الغومارك قلت لكم ان الا كان عندي دو عندهم لا ميم شارج فاش كيطرا لهم الريبيلسيون. مي الا كان عندي دو كور شارجي ديليكتريزاسيون دو سين كونترير اشنو كيطرا لهم؟ ساتير، معنيت انهم كيتقاربوا، متفقين؟ دونك هذه هي ليليكتريزاسيون باغ فروتمون. مزيان، اشنو فهمنا في ليليكتريزاسيون باغ فروتمون مزيان؟ ليليكتريزاسيون باغ فروتمون باش يكون عندي واحد لاتير خص يكون عندي دو سين ديفيرون. الا كان عندي بحال راه كيطرا عندي الريبيلسيون، كانت عندي بليس مع الموان كيطرا عندي لا تقارب، متفقين؟ دونك هنا غنشوفوا لا ناتور دو كورون الكتريك. حنا الا كنا كنهضروا على الكورون الكتريك، شنو هو الالكتريسيتي؟ شنو هو الكورون الكتريك؟ دونك هذا واحد المفهوم اللي خصكم انكم تفهموه. شنو هو الكورون الكتريك؟ دونك غنشوفوا لا ناتور دو كورون الكتريك دون لي كونديكتور
électriques. Les conducteurs électriques. شنو هما les conducteurs électriques? Les conducteurs électriques هما اللي كيوصلوا ليا الكورون électrique. Par exemple, إلا خديت أنا هذه من الحديد، هايا هذه من الحديد هذه، ودوزت الكورون électrique، غيدوز ولا ما غيدوز؟ أي علاش؟ حيت هذه كونديكتور إلكتريك، هذا موصل كيوصل ليا الكورون électrique. Donc les conducteurs électriques هما les métaux par exemple fer, l'argent, zinc, cuivre. متفقين؟ كل واحد لي ميتaux كل واحد عنده واحد الدوغري باش كيوصل الكورون électrique. Donc voilà، قلنا ان لو كورون électrique est le déplacement des charges électriques. بالعربيه تعرف لو كورون électrique en général هو déplacement ديال اش؟ هو déplacement des charges. Déplacement des charges électriques. Voilà, donc le courant électrique ou le déplacement des charges. Je connais les charges. Voilà. Il a qu'à nous les charges. Il y a deux types de charges. Il y a les charges positives ou les charges négatives. Là, les conducteurs électriques, les charges qui تحركوا le mouvement ديال اش هذوك اللي عندهم la charge. شكون هما les électrons. Donc les conducteurs électriques, les électrons هما اللي كيهزوا الكورون électrique، هما اللي كيوصلوا، هما الموفمون ديال les électrons هي اللي كتعطيني كورون électrique. Donc voilà، قلت لك ان لو كورون سيركل دون لا سيركوي électrique fermé. الا كانت عندي واحد سيركوي كون فافوا، هذه سيركوي électrique فيرمي كتكون مسدوده. عندي هذاك شكون هو؟ جينيراتور. شنو هو الجينيراتور؟ هو اللي كيعطيني الكورون الكتريك. جينيراتور كيعطيني كورون الكتريك بحال الحجره نتاع الحجره، هذه كتسمى جينيراتور ولا كتسمى لو بيل هو اللي كيعطيني الكورون الكتريك. دونك قلنا لو كورون الكتريك سيركل دون لا سيركوي فيرمي دون لا borne بوزيتيف vers la borne négative à l'extérieur du générateur. Le courant électrique كيخرج عندي تصنتو ولدي مزيان، لو كورون الكتريك كيخرج عندي من البورن بوزيتيف. دائما الا عطاك الجينيراتور وقال لك رسم لي لو سونس دو كورون الكتريك، كورون الكتريك كيخرج من لو سونس بوزيتيف ديال الجينيراتور. مزيان، الا ما عطاكش لو سونس بوزيتيف راه كيعطيك كيما عندي في هذا الشيما هذه، كيكون واحد العمود كبير وواحد صغير، هذاك الكبير كيكون دائما هو البوزيتيف. متفقين؟ دونك هذا هو الريبريزونطاسيون دو سونس كونفونسيونيل دو كورون. الكورون الكتريك كيخرج عندي من الكبير اللي هو البوزيتيف فيغ النيجاتيف، وهذيك لتحت هي لا اللي هي بولا. دونك فوالا، قلنا ان لي كونديكتور الكتريك كتوصل ليا الكورون الكتريك. شنو هو الكورون الكتريك؟ هو الديبلاسمون دي زيليكترون او le déplacement des charges. متفقين؟ دونك نكملوا لا ناتور دو كورون الكتريك دون لي سوليسيون الكتروليت. فوالا، شنو هما لي سوليسيون الكتروليت؟ دونك انا بغيت نعرف شنو هما لي سوليسيون الكتروليت. لي سوليسيون الكتروليت هما دوك لي سوليسيون. شنو بعدا سوليسيون؟ ماشي مخلط لي سوليسيون اللي كيكون فيهم لي شارج. لي سوليسيون اللي كيكون فيهم لي شارج. باغ اكزومبل بغيتي تصاوب سوليسيون الكتروليت في داركم، غتاخذ الماء وغادي تخوي فيه الماء والملحه وتخلطهم مزيان. هذيك الماء والملحه الا دوزتي فيه خيط ديال الضوء غيدوز لك الكورون الكتريك. علاش؟ شنو هو؟ حيت الماء والملحه كيتسمى سوليسيون الكتروليت، والسوليسيون الكتروليت هما اللي كيكون فيه لي زيون. دونك فوالا، لا سوليسيون الكتروليت هو واحد لا سوليسيون اللي كونتين لي زيون. هاد لي زيون اللي هما بلس او موان، كيما حنا عارفين لي زيون كاين لي زيون بوزيتيف وكاين لي زيون نيجاتيف. لي زيون بوزيتيف كيتسماو كاتيون، لي زيون نيجاتيف كيتسماو لي زانيون. دونك كون فا فوار، دونك انا ان الالكتروليت دي زيون هو الالكتروليت فيه لي زيون بوزيتيف و لي زيون نيجاتيف. متفقين؟ دونك لي زيون بوزيتيف سون ديبلاس فيغ l'électrode lié à la borne positive. شوفوا معايا، لي زيون بوزيتيف فيغ l'électrode négatif pardon. لي زيون بوزيتيف كيمشيو عند الكترود نيجاتيف، ولي زيون نيجاتيف كيمشيو عند الكترود بوزيتيف ديال الجينيراتور. متفقين؟ دونك كون فا فوار، عندي هنا واحد الشيما، عندي واحد سوليسيون الكتروليت. هاد السوليسيون الكتروليت قلنا شنو فيه لي كاتيون وفيه لي زانيون، وعندي واحد جينيراتور جي. اون فا فوار لو سونس دو كورون الكتريك dans la borne positive vers la borne négative. عندي ديك امبيرمتر
le rôle de l'ampèremètre هو U qui يدير لي la mesure de l'intensité du courant électrique. شكنشوفوا هنا ان لي شارج بلس كيمشيو عند البول نيجاتيف ولي شارج موان كيمشيو عند البول بوزيتيف. كيما ديما شوف الموان كيمشي عند البليس والبليس كيمشي عند الموان. دونك فوالا نكملوا. دونك نشوفوا كونكلوزيون ديال هذا الشيء كامل. شنو قلنا ان لو كورون الكتريك est un mouvement des porteurs de charge électrique. Le courant électrique هو le mouvement des porteurs de charge اللي كيحملوا ليا لا شارج. En général إلا سولك شي واحد يا ولدي شنو هو الكورون إلكتريك غتقول لي أن كورون إلكتريك هو اش؟ هو est un mouvement de porteurs de charge. Les porteurs de charge كيتحركوا. شكون هما les porteurs de charge؟ Les porteurs de charge يا ولدي هما les électrons هما les cations les anions. متفقين؟ les électrons ou les ions. ولي ايون فيهم لي شارج بوزيتيف ولي شارج نيجاتيف. متفقين؟ دونك هذا هو الكورون الكتريك. نكملوا الدرس ديالنا. دونك غنشوفوا لانتونسيتي دو كورون الكتريك. هذاك الكورون الكتريك اللي كيدوز عنده واحد لانتونسيتي هذيك لانتو هي الشده. باغ اكزومبل باش تفهم معايا الشده الا قلت لك حجره نتاع الدرهم راه كتعطيني واحد الكورون الكتريك صغير. مي الا عطيتك بريز ديال الدار راه كيعطيني 220 فولت عندي واحد لانتونسيتي كتكون كبيره. ولانتونسيتي دو كورون الكتريك باش كنعبروها باش بالامبيرمتر. دونك غنشوفوا لانتونسيتي دو كورون الكتريك وغنشوفوا واحد العلاقه. اول علاقه غادي نشوفها في الدرس هذه هي لا كونتيتي ديليكتريسيتي. الا كان عندي واحد لو بيل او واحد جينيراتور كيعطيني واحد لا كونتيتي ديليكتريسيتي. دونك الا بغينا نعرفوا هاد لا كونتيتي ديليكتريسيتي كو هي لا فالور ابسولي دو شارج ديبلاسي vers les porteurs mobiles de charge. شنو هي؟ شوفوا معايا لا رولاسيون. دونك Q هي اش؟ شوفوا مزيان. Q كتساوي اش؟ N fois E. Q هي لا كونتيتي ديليكتريسيتي اون كولوم كتكون عندي بالكولوم. N نومبر دي زيليكترون اللي كيتحركوا N نومبر دي زيليكترون وعندي E هو اش؟ هو لو شارج هو لا شارج اليمونتير اللي هي معروفه اون كولوم كتكون 1.6 fois 10 à la puissance moins 19 كولوم. دونك لا رولاسيون تري امبورطون حيت تبعكم وليداتي من هنا لقدام عندي Q ايكال N fois E. Q ايكال اش؟ ايكال N fois E فوا E. غنشوفوا لانتونسيتي دو كورون الكتريك. دونك لانتونسيتي دو كورون الكتريك هي اش؟ هي اي. ولانتونسيتي دو كورون الكتريك كنعبروها باش بالامبيرمتر. مزيان شوفوا معايا عندي I ايكال Q sur delta T. I égale à Q sur delta T. I هي l'intensité de courant en ampère, كنعبروها بالامبيرمتر. السيمبول ديالها هو A. عندي Q شفناها لا كونتيتي ديليكتريسيتي اون كولوم وعندي دلتا تي هي لا ديري باساج اون سكوند. لا ديري اللي كيدوز بها الكورون الكتريك اون سكوند. دونك فوالا كملنا البارتي الاولى ديال الدرس. ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نكملوا البارتي الثانيه ديال الدرس. مي حنا دابا الدرس يلاه غير كنعرفوا اشنو فيه. من بعد ان شاء الله غادي نخدموا الدرس مزيان غنشوفوا التمارين ديال الدرس وغنفهموا الفقرات كاملين اللي بقاو في الدرس. دونك فينالمون اشنو شفنا؟ قلنا الكورون الكتريك كونتينيو. الا سولني شي واحد شنو هو الكورون الكتريك؟ الكورون الكتريك هو الديبلاسمون دي شارج هو الديبلاسمون دي بورتور دي شارج. لي بورتور دي شارج هما كيتحركوا. متفقين؟ شكون هما لي بورتور دي شارج؟ هما اللي كيهزوا ليا لي شارج اللي عارفين حنا بوزيتيف نيجاتيف. عندي لي شارج نيجاتيف شكون اللي كيهزوهم لي زيليكترون. مي الا كنا كنهضروا على لي كونديكتور الكتريك. لي كونديكتور الكتريك كيكون عندي ديبلاسمون لي زيليكترون كيهزوا ليا لي شارج نيجاتيف. الا كنا كنهضروا على لي سوليسيون الكتروليت كيكون عندي ديبلاسمون ديال اش؟ ديال لي زيون. لي زيون اللي هما كيكون عندي لي زيون بوزيتيف وعندي لي زيون نيجاتيف. لي زيون بوزيتيف شكون هما لي كاتيون. لي زيون نيجاتيف هما لي زانيون. متفقين؟ لي زانيون كيمشيو عند اش؟ لي زانيون كتكون عندهم سين نيجاتيف كيمشيو عند البول بوزيتيف ديال الجينيراتور. ولي كاتيون كيمشيو عند البول نيجاتيف ديال الجينيراتور. الموان كيمشي عند الموان بليس الموان كيمشي عند البليس والبليس كيمشي عند الموان. متفقين؟ وشفنا واحد لا غولاسيون اللي تري امبورطون في الدرس هي اللي كنعبروا بها لا كونتيتي دو كورون الكتريك اللي هي Q ايكال N fois E. وقلنا N هو نومبر دي زيليكترون اللي كيتحرك. E la charge élémentaire 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 colonnes. La deuxième relation, هي U égale à Q sur delta T.
اي هي لانتونسيتي دو كورون الكتريك كتكون عندي بالامبير، كي كتكون عندي بالكولومب، وعندي دلتا تي كتكون عندي بالسكند. شكرا.